السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لجميع متابعينا الكرام ولكل من التحق بنا مؤخرا. إذا متابعينا الكرام جبت لكم واحد الفضيحة باقي بالميكا ديالها، باقا جديدة قديمة ولكن جديدة في نفس الوقت. من بعد الفضيحة ديال ملعب تشاكير والايردوز والأرضية الملعب واللاعبين كبدلوا الملابس ديالهم في أرضية الميدان حيتاش المرافق في حالة يرثى. دوزنا الفضيحة وغادي نجيو لفضيحة أخرى في دولة الفقاقير في القوة الضاربة في الجزائر الجديدة. في 2014 متابعينا الكرام تم الإعلان عن أن وهران في دولة الفقاقير سوف تقوم بتنظيم الألعاب ديال البحر الأبيض المتوسط. واخا ندوزوها في ذات السنة خرج نظام الفقاقير في ذاك الوقت وقالوا باللي سيقومون بإنشاء واحد المشروع اللي هو مركب رياضي اللي غادي يكون قادر على أنه يستوعب أو يستضيف هذا الحدث. 2014 وتخيلوا معي 7 سنوات ومازال مسألة، 7 سنوات من الأشغال وهذا المشروع مازال مسألة. والفضيحة متابعينا الكرام والأخطر من ذلك وهو أن هذه الألعاب كانت مقررة في 2021، يعني هذه السنة والأشغال مازال ما سالت، وتحت ذريعة كورونا خرجوا الفقاقير وقال لك نأجلوها ل 2022. والفضيحة أيضا متابعينا الكرام وهو أننا على مشارف 2022 والأشغال مازال ما سالت. كارثة بكل المقاييس. وبطبيعة الحال في الأخير غادي يخرج عبد المجيد حشكوم يقول لك تأخر هذا المشروع هو بسبب المؤامرة ديال المغرب والصهاينة وسكان المريخ وسكان كوكب زحل. فمتابعينا الكرام الجزائر مهددة بالإقصاء من تنظيم هذا الحدث بسبب تأخر هذا المشروع. داخلين الآن في 8 سنوات ومازال ما سالوا عباد الله. 8 سنوات ما قدروش على أنهم يبنيوا مشروع رياضي. 8 سنوات وهذا المشروع عامر مشاكل تقنية، مشاكل في البناء، مشاكل في جميع النواحي. باش تعرفوا بأن هذا الدولة وهذا النظام ما كيعرفوا يديروا حتى حاجة، ما كيعرفوا يديروا والو في أي مجال. حطيتيهم ما يعرفوا يديروا والو، فاشلين في جميع المجالات، في الدبلوماسية، في الاقتصاد، في السياسة، في الحياة ديال المجتمع، في جميع الأمور فاشلين. 8 سنوات وما قدرتوش تبنيو مركب رياضي اللي قدر أنه يحتضن واحد الحدث. والأخطر من ذلك متابعينا الكرام لنفترض أنهم سالاو هذا المشروع مباشرة بعد، يعني أو مباشرة بالتزامن مع الحدث، يلا جابوه ملاصق مع الحدث اللي هو الألعاب ديال البحر الأبيض المتوسط. فتوقعوا أن تشاهدوا فضائح أكبر من الفضائح ديال ملعب تشاكير، وأكبر من تلك الفضيحة ديال اللاعبين كيبدلوا الحوايج ديالهم في أرضية الملعب في تشاكير. هذه هي القوة الضاربة وهذه هي دولة الجزائر الجديدة. متابعينا الكرام مازال غادي نتفصلوا في هذا الموضوع في فيديوهات قادمة. بطبيعة الحال أنا ما كنتكلمش عبثا، يكفي أنكم تدخلوا سواء اليوتيوب سواء جوجل وتقلبوا على تأخر إنجاز المرافق أو القرية الرياضية ديال وهران التي من المفترض أن تقوم باستقبال أو باحتضان الألعاب ديال البحر الأبيض المتوسط، وغادي تلقاو الفضيحة. بطبيعة الحال الإعلام ديال نظام الكبرنات كل مرة كل سنة من هاد 6 أو 7 سنوات أو 8 سنوات الماضية كيخرج كيقول المشروع على وشك الانتهاء. كل سنة بعد سنة حنا وصلنا ل 2022 ومازال ما داروا والو، مازال ما سالوا. فضيحة بكل المقاييس. متابعينا الكرام أراكم في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.